بالعكس انا عجبتني رده الفعل ديالها، عرفاتو مجوج حطاتو وسط البلاط قرقيب. برافو عليك ساميه، ما بايناش فيه مجوج كاع. انا تصدمت وهي لا تصدم اكثر مني اللي كتعرفوا، يعني ما انا جاتني bizarre كيفاش مجوج وطاح في الفخ. ما الناس اللي كيقولوا حقا في التعاليق حلال عليه راه مثنى وثلاث ورباع، وما نحن ضد الدين، ولكن صارحني واش نقبل ولا ما نقبلش. ماشي غير مثنى وثلاث ورباع نجي انايا كل من هب ودب نخلي مرتي انا كتربي الدراري وما مخلص لهم حتى المدرسة ونمشي نتزوج. قال اش خص الغنوعه منه في باغي تزوج الله يسهل عليك، ولكن au moins صارح مرتك وصارحني انا، قول يا بنت الناس انا مجوج عندي جوج ولاد ما مرتاحش مع مرتي، واش كتقبلي بيا كزوج ولا لا؟ انا معاه في هذه الحالة. اما تجي مخبي على المراة الاولى ومخبي على الثانية، لا لا، انا ما غاديش نجيو نحرفوا الاسلام، الدين ما قالش بحال هكا. خص تكون شفافية في الزواج. في العرس كان الاب ديالو كيبوس لها راسها، كيبوس لها يديها، كيقول انا طمأنيت على ولدي معاك. في الاول خطبها راه جات امه وجا ولاد عمو، بني عمو وبني خالو راه كانوا تما، راه كان ما جاوش راه جات ما تعطيهاش. وانا شارفه منها وديك المعاملة اللي شفت كيدير لا اقسم بالله تنتيقو، وما كيبانش فيهم راه مزوجين. كيكون كيعطيك هذاك الشيء اللي ناقصك، كيعطيك الحنان، الاهتمام، كيجيب لك les cadeaux، كيهتم بيك، كيخسر عليك، كتشوفي منه واحد الحاجة الزوينة، كيبين لك la vie en rose، كتقولي هذا هو الزوج اللي كنقلب عليه. ولكن une fois عرفاتو مزوج ما عقلاتش عليه، ما عطلاتوش، مشات طلب الطلاق ديالها. حسن ديكوك الاب ديالها وال ex ديال نجاة تابو ما عنديش الحق نهضر فيه.